أهلا وسهلا فيكم. وصفة اليوم هي مخلل الباذنجان على الطريقة المصرية. ممكن إنها تتقدم مع الفطور أو الغداء أو العشاء، وميزة هذا المخلل إنه ممكن يتحضر ويتاكل في نفس اليوم. بعض الأكلات بتكون أحلى لما نحط جنبها قطعة من مخلل الباذنجان. قبل ما نبدأ حابة أذكركم لو كنتوا غير مشتركين بالقناة لا تنسوا تشتركوا وتفعلوا جرس التنبيه حتى توصلكم الوصفات الجديدة، ورح تلاقوا المقادير موجودة في صندوق الوصف. مكونات تحضير مخلل الباذنجان: رح نحتاج نص كيلو باذنجان حجم صغير، غسلته وشلت الجزء الأخضر اللي فوق وشقيتها بشكل طولي حتى أقدر أحشيها، قرون من الفلفل الحار، ولو بنحب نخفف الحار ممكن نضيف فلفل حلو أحمر أو أخضر، فصوص ثوم، ملعقة كبيرة من الكمون، ملعقة كبيرة من الملح، نص معلقة كبيرة من النعناع الناشف، وثلث كوب من عصير الليمون. في زيت ساخن على النار رح نقلي الباذنجان. وفي بعض الطرق بيقوموا بسلق الباذنجان بدل ما يقلوه، لكن أنا بفضل أقليه، بحس إنه طعمه كتير أحلى. ولتحضير الحشوة في محضرة الطعام رح نضيف الثوم، الفلفل الحار والحلو، الكمون، والملح، والنعناع الناشف، وبعدين رح نفرمهم مع بعض. حتى يصيروا عندي بهذا الشكل. زي ما شايفين الباذنجان مقلي وبارد والحشوة جاهزة. رح أضيف عليها عصير الليمون، وبقلب الحشوة حتى تمتزج مع بعضها وتصير بهذا الشكل. وهلأ بنيجي لمرحلة حشي الباذنجان. بفتح الباذنجان بهذا الشكل وبحشي كل حبة بحبتها، وبعدين بحطها بالوعاء. وهيك بنكون خلصنا حشي الباذنجان. وآخر شي ممكن نضيف جزء من الحشوة على الوش، ولو كانت عندي كمية الحشوة زيادة كتير ممكن أحفظها في الفريزر لاستخدامها في مرات تانية.
وصفتنا سهلة وشهية ومتأكدة إنها رح تعجبكم. شاركونا برأيكم في التعليقات، واعملوا لايك وشير للفيديو وسبسكرايب للقناة، وشوفوا الفيديوهات السابقة، ولا تنسوا تفعلوا جرس التنبيه حتى توصلكم كل الوصفات الجديدة. وصحة وهنا مع فليفرز باي رنا.